Préférer investir دراهمي في حاجة اللي يدخل لي دراهم. تكون jeune تبغي تبان riche. السلام عليكم، بورا معنا سمير فتال، غادي نسقسو شيء على اول سيارة كسبها. اول سيارة كانت تويوتا ايكو l'année 2008. هذاك الوقت كان بزاف ياريس، ايكو رايحة قريب كيفها بصح normal. جاي شبه لها غير في la malle. تعمدتها شغل. دروك السيارة حاليا لا رايح؟ دوك راه عندي اودي A3. الله يبارك، quelle année؟ 2015. شيء la sensation كي كسبت l'auto الاولى، تويوتا ايكو ولا ال A3؟ Ça n'a rien à voir, bon, même si تويوتا l'auto شابه solide وكاع، صح القعدة تاعها. خاطي كاع. شيء السيارة شغل ناوي تكسبها؟ يا sincèrement انا كنت باين نبدل هاد الايامات سياره. Préférer investir دراهمي في حاجة اللي يدخل لي دراهم. في الوقت الحالي c'est vrai، كي تكون jeune تبغي تبان riche، يبان راقد في الريش، يبان riche. بصح ce qui est plus important، هذوك السنوات تاع la jeunesse تستثمرهم على روحك وعلى ال projet تاعك. كاين بزاف الشباب اللي يركزوا غير على السياره، المظهر، التليفون، القش، وينسوا باللي ال meilleur investissement هي بحال شركه، تشري des actifs. كاين بزاف ناس شغل تبغي تكسب l'auto فما عندهاش كي دير. ننصح surtout.